عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير وصحة وسلامة. والله اليوم راح طبختنا، راح اسوي soup مال لحم لان راح يجوني ولد اختي واختي خطار، غداهم يمنا. هاي طبعا انا خليت شوية كركم وخليت ملح وخليت البصل، اخلي شوية يلچع بالجدر، يلا ذب المي. حبايب قلبي فديتكن، وارجع لكم. راح نضيف المي، ضفنا المي ومع السلامة. هسه خلينا مبصرة همين. هسه حبايبي رجعت لكم، رجعنا عندنا كله. هنا عندنا تمن، راح يجينا خطار، راح يجينا خطار. هنا عندنا ال soup مال اللحم صار يخبط، شوفوا ايش قد حلو صار وكلش طيب. ومع السلامة حبايبي، لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس.